ما دخلناش مليح في المباراة نتاعنا. في الشوط الاول ما نوعناش في اللعب، كنا pratiquement نلعبوا statique، لكن الشوط الثاني، entame تاع الشوط الثاني كان محترم جدا، 25 دقيقة على اعلى مستوى، سجلنا فيها هدف، كنا قادرين باش نختم المباراة نتاعنا. malheureusement معناها دخلنا في ال précipitation، لكن encore une fois نحب نشكر الملاعبيه اليوم على l'état d'esprit اللي لعبوا بها وال volonté الكبيره، برافو. اليوم معناها الشوط الثاني شفنا réaction تاع amour propre، شفنا réaction تاع ملاعبيه تحب معناها تقلع 3 points تاعها، عازمين معناها على الانتصار، وذاك اللي حابين نوصلوه للملاعبيه، ال message اللي حابين نوصلوه للملاعبيه، معناها ملي يخدموا يلعبوا في جمعية كبيره، مطالبين في كل مباراة مطالبين ب 3 points. الحمد لله 3 points فرحانين بهم العباد الكل، ما جاوش ساهلين، كنت معناتها contre adversaire عنيد، كنا معناتها محضرين اللي هو باش يلعب bloc bas، تكتل دفاعي. mi-temps الاول ما كناش في كامل الجاهزيه نتاعنا، ضيعنا برشا فرص وطحنا في اللعب السلبي، لعب latéral. deuxième mi-temps تكلمنا مع اللاعبين والحمد لله l'entame de match كانت باهيه وعملنا deuxième mi-temps باهي، ورينا فيه وجه الحقيقي للنادي الصفاقسي. الاولاد معناتها لقينا مشكلة كبيرة باش يفهموا طريقه اللعب نتاعنا، ظهر لي فهمتوا ريتوها شوية، معناتها احنا نحبوا نبنيو على projet de jeu نتاعنا على ال conservation، jouer dans l'intervalle، jouer sur les côtés، معناتها mouvement برشا في الوسط، بشوية بشوية تو ب les entraînements، بالخدمه، بال séances d'entraînement، تو الاولاد يفهموا الطريقة نتاعنا في العمل، وب les matchs و victoire بعد victoire قدرة ربي نتحسنوا. فما نقائص كيما الفرق الكل، كيما فما حاجات باهيه فما حاجات خايبه، خاصة اليوم في ال temps fort نتاعنا on n'a pas su معناها concrétiser les occasions اللي جاونا، برشا précipitation قدام وقت اللي كنا قادرين باش نسجلوا الثاني والثالث. فما مشاكل على مستوى الكره الثانية في وسط الميدان لازمنا نتعاملوا معها، خاطر اليوم شفنا المنافس à chaque fois معناها ربحنا نحن ال duel aérien لكن خسرنا deuxième balle، يلزمنا نتعاملوا مع الامور هذه ونحاولوا نحسنوها. يلزمنا خدمة كبيرة قدام ال cage، surtout معناتها les balles، surtout les balles arrêtées، معناتها عندنا les tailles في l'équipe ويلزمها تماركي، كان نحبوا نعملوا حاجة سنة يلزم نماركيو les balles arrêtées، يعني c'est pour cela معناتها يلزم نخدموا برشا les balles arrêtées، ويلزم رياح ومحمود وكريم هذوك معناتها طوال نتاع l'équipe يلزمهم يماركيو بالراس، يلزم ان شاء الله معناتها في séances d'entraînement باش نخدموا برشا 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 sur les côtés هذايا. مازلنا كي خذينا الاطار الفني هذا، مازال كي مسك المقاليد الفنية، ما عندوش حتى اسبوع، تنتظر فينا الحقيقة خدمة كبيرة برشا برشا. اول حاجة على الجانب النفسي، اثنين على الجانب البدني، ثلاثة على الجانب الفني التكتيكي، معناتها خدمة كما قلتوا انتم خدمة كبيرة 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 جدا تنتظر فينا، ان شاء الله ربي معنا ان شاء الله.